السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بہت ہی پاورفل دم ہے۔ اس میں اعظم کے ساتھ سورۃ الصافات کی ایک آیت کا تکرار کیا گیا ہے۔ اللہ کے فضل سے جن کے گھروں میں جنات ہیں، شیاطین ہیں، جسم کے اوپر جنات ہیں، اور اسی طرح سر میں درد رہتی ہے، جسم ٹوٹتا ہے، جسم میں درد رہتی ہے، رکاوٹ ہے، بندش ہے، انشاءاللہ جب آپ اس دم کو سنیں گے نیت کر لیں، آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی تکلیف ہے، جو بھی پریشانی ہے، نیت کر کے اس کو سن لیں۔ اور اسی طرح گھر میں اونچی آواز میں لگائیں۔ جن گھروں میں جنات ہیں، چھیڑ خانی کرتے ہیں، موکلات کی شکل میں گھر میں پھرتے ہیں، آپ اس دم کو اونچی آواز میں گھر میں چلا دیں۔ انشاءاللہ میرے اللہ کے فضل و کرم سے یہ جل جائیں گے، بھاگ جائیں گے، دوڑ جائیں گے، چیختے چنگاڑتے جائیں گے۔ یہ اس دم کا مقابلہ ہی نہیں کر سکتے۔ وہ اس میں اعظم پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی، الحمدللہ بہت ہی پاورفل دم ہے۔ اس کو پوری توجہ سے آخر تک سنیں، اس کو شیئر بھی کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ صدقہ جاریہ میں آپ کا حصہ ڈلے۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور جو محسوس ہو کمنٹ میں لازمی بتایا کریں تاکہ اس حوالے سے آپ کی رہنمائی کی جائے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفاثہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفاثہ۔ اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم وبسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم۔ اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت الحنان بدیع السماوات والارض ذی الجلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یا اللہ یا قہار، یا اللہ یا جبار، سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی نوح فی العالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ سلام علی
على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا قهار يا الله يا جبار سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين
اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا اللہ یا قہار یا اللہ یا جبار یا اللہ یا قہار یا اللہ یا جبار سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین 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 اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم وکفى باللہ ولیا وکفى باللہ نصیرا وکفى باللہ ولیا وکفى باللہ نصیرا سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم
سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وکفی باللہ ولیہ وکفی باللہ نصیرہ سلام علی نوح فی العالمین وکفی باللہ ولیہ وکفی باللہ نصیرہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین وکفی باللہ ولیہ وکفی باللہ نصیرہ سلام علی نوح فی العالمین وکفی باللہ ولیہ وکفی باللہ نصیرہ سلام علی نوح فی العالمین یا ذا الجلال والاکرام سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین وکفی باللہ ولیہ وکفی باللہ نصیرہ سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سلام علی نوح فی العالمین اللہ لا الہ الا
إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين السلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم بل الله مولاكم بل الله مولاكم وهو خير الناصرين وهو خير الناصرين وهو خير الناصرين وهو خير الناصرين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين
العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين
العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاثه وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا أعوذ بالله العظيم وبوجه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم يا الله يا منان يا الله يا حنان يا الله يا قهار يا الله يا جبار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان لا إله إلا أنت المنان لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم سلام على نوح في العالمين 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 وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين وكفى بالله وليا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا